يسعد صباحكم، أهلا وسهلا فيكم فقرة الرياضة. اسمي لوسينو، راح أدربكم اليوم. اليوم معي مالك. صباح الخير، كيفك مالك؟ جاهز للرياضة؟ اليوم حلقتنا هي عبارة عن رفع نبض القلب لحرق السعرات الحرارية قد ما بنقدر بطريقة الركض، الهرولة، تمارين كتير مختلفة ومتنوعة. تحتاجوا shoes مريح برجلكم والمسافة الآمنة حواليكم والابتسامة الصباحية. جاهزين؟ حنبلش مشي خفيف. طبعا الهدف من هاي الحلقة إنه نحرق السعرات الحرارية وبنفس الوقت ننمي عناصر كتير، منها الرشاقة، الحركة السريعة أكتر، تسارع قد ما بنقدر. ما عندنا اليوم تمارين shaping، اليوم بس cardio اللي هي تمارين هوائية للقلب. هلا رح نعمل repeater هون، ما نضلنا بهذا التمرين. ايدينا عم بيتحركوا، الرجل الثابتة متنين الركبة شوي، عضلات البطن جوا، ايدينا عم بيتحركوا ما ننسى. هلا step touch مرة مرة، تحت وفوق، ايدينا هون، برافو. 4 3 2. هلا الجهة الثانية هون، برافو. ننزل قد ما بنقدر لتحت، حركة بالايدين. 4 3 2 1، step touch. تمام. هلا رح نعمل bounce صغير، jogging خفيف. 4 3، حركة مع ايدينا، نطلع رجلينا قد ما بنقدر لفوق. نفس، شهيق من الأنف، زفير من الفم، تنظيم النفس. هلا step touch يمين شمال. احنا لسه تماريننا خفيفة، لسه ما بلشنا بالجد يعني، بنحمي لسه. ايدينا هون. 4 3. هلا 4 مرات هون. 4 3 2، جري بالمكان. الجهة الثانية. 4 3 2، جري بالمكان. كمان مرة. 4 4 3 2، جري بالمكان. الجهة الثانية. هلا جري، رح نضلنا هون، حنضلنا محلنا، ما ننسى نحرك ايدينا. نحاول نطلع رجلنا اعلى شوي. مع ال beat. so رح نركض لهيك، طلع علي يمين شمال يمين شمال، ظهر مرفوع. هلا رح نركض للامام، ايدينا فوق، لورا، ايدينا فوق، برافو. 1 2، نفس، كمان. 1 2، آخر جولة، ايدينا فوق. هلا رح نروح 4 هون لشمال، ايدينا cross، كتافنا مشدودين لورا. كمان إذا ايدينا بيسحبوا من فوق لتحت. هلا الخطوة رح تروح على الجنب، الخطوة الثانية cross ورا الرجلين الأولى، برافو. جري محلنا. نحاول نرفع كعب لفوق قد ما بنقدر. هلا كعب هون، نفس، ظهر مرفوع. مع ال beat، أبطأ أبطأ. هلا مرتين، بدل، برافو. طبعا رح تلاحظوا انه نبض القلب عم بيرتفع اكثر واكثر. اذا ما عندنا مشاكل لا سمح الله بالقلب، بالظهر، بالركب، بدنا نكمل. إذا مو قادرين تقدروا تعملوا بهاي الطريقة. جري محلنا، إحنا عم نعمل جري. إذا أنتوا عندكم مشاكل مش قادرين أو اللياقة شوي ضعيفة، نقدر نمشي إمتى ما بدنا. دايماً في خيارات صعبة وفي سهلة. رح نركض للأمام، أنتوا بتختاروا اللي بيناسبكم. تسمعوا لجسمكم، تردوا عليه. إذا ما في إصابة وضعنا منيح، نحاول نكمل. Knees up. الركبة لفوق. 4 3 2 1. Step touch. هدي، مش كتير رح نهدي، شوي صغيرة. نفس، ايدينا فوق بسحبوا. جري محلنا. هلا ايدينا هون هيعملوا دائرة حتى نرفع نبض القلب أكثر. هلا ايدينا هون down. برافو، ما نوقف. برافو مالك. 4 3. هلا بدنا نركض للأمام، ايدينا فوق. 4 3 2. بدنا نركض للخلف، ايدينا هون. برافو، ايدينا فوق. 4 3 2 1. قدام فوق للخلف، ايدينا نفردهم قد ما بنقدر. 4 3 2 1. 1. كعب، ايد عكس الرجل. اذا عم نعمل flex بالكعب اليمين، ايدنا الشمال هي اللي بتتني لفوق. 4 3 2. جري خفيف، نفس. الابتسامة لسه على الوجه حتى وانتوا تعبانين. بلشنا نلهث. برافو. هلا رح ناخذ 3 هون. 1 2 3. 1 2 3. برافو. 3 خطوات ونعمل خطتين محلنا. 1 2 3. الثالثة اثبتوا فيها. 1 2. تمام؟ نفس التمرين. هلا بدنا نفرد ايدينا وننزل grounded اكثر، ننزل لتحت. برافو مالك. ايدنا الشمال قدام، ايدنا اليمين قدام، شمال يمين كمان. برافو. حاول نطلع رجلنا لورا قد ما بنقدر. نفس. هلا مرة مرة محلنا. 1. برافو. ايدنا الشمال قدام، اليمين قدام. نحاول ننزل لتحت وننط على الجنب. ركض لقدام محلنا، ايدينا فوق. 4 3 2. لورا، ايدينا فوق. برافو مالك. رح نعمل هلا هون ايدنا شمال قدام، يمين قدام. برافو. نفس. كمان جولة. اطلعوا للأمام، ايدينا فوق، للخلف، ايدينا لفوق. نفس. 1 1. هون هب. برافو. حاول ننط قد ما بنقدر على ال side، على الجنب. هلا بتعرفوا تنطوا حبلة؟ نفرد اجرينا، ننط على اصابع رجلين، ارخوا الركب، ما تشدوا على الركب. هلا رح نعمل 1 2 1 2. برافو. نطتين على كل جهة. ايدينا لسه شغالين، لسه معانا الحبلة. احنا رح نعمل نفس الشيء للامام، هوب لورا للامام للخلف، جري محلكم، برافو. طبعا الدنيا برد برا وصعب الواحد يركض برا البيت، فاليوم سهلنا عملية الركض والهرولة جوا البيت. ايدينا فوق، ان شاء الله الكل اليوم متنشط وعم بشاركنا الحلقة. هلا مرتين يمين شمال، ايدنا عكس الرجل. okay، 3 هون، 1 2 3. هلا ركبة لفوق، نطة، برافو. الركبة بدها تطلع لمستوى الورك، عفوا، ظهر مرفوع، نفس. جري محلنا، ما تعبنا احنا لسه. تعبت يا مالك؟ هلا ايدينا على مستوى الصدر، مرة اليمين فوق مرة شمال فوق. حاول نرفع رجلينا لفوق عالي. 4 3 2 للأمام، نفس، ايدينا فوق، نرجع للخلف. 4 3، برافو. نبض القلب لازم يضل عالي إذا أمورنا تمام، حتى نحرق سعرات حرارية قد ما بنقدر. هلأ كعب هون، برافو. ايدينا هون، هلأ رح نطلع biceps ايدينا هذا الشكل. 1 2، برافو. نفس. 4 3 2، 2 لقدام، بدل. ظهر مرفوع، نط حبلة كمان مرة، برافو مالك، أعلى ما عنا. 4 3 2 1، نهدي شوي صغيرة. آخر واحد، آخر تراك، وعد. نفس. حنطلع 3 هون، 1 2 3، برافو. إذا ملاحظين السرعة اليوم بالحصة متوسطة، لا هي بطيئة ولا هي سريعة. حتى اللي في البيت كلهم اللي لسه لياقة جديدة عندهم يقدروا يلحقونا. هلأ محلنا ركبة لفوق، ايدينا هون. بدي اياكم تطلعوا الركبة لمستوى الورك، اصابع الرجلين تأشر لتحت بهذا الشكل. هلا ايد عكس الرجل، عكس الرجل، الركبة اللي طالعة عفوا. نفس. برافو مالك. هلا نفس التمرين رح نعمل مرتين يمين مرتين شمال. يلا 1 2 1 2. ما تنسوا بدكم تفردوا ايدكم للامام وتكون عكس الركبة اللي عم تطلع على مستوى الورك. نفس التمرين 2، ايدنا فوق. هلا 1 2 1 2. نفس. جري محلنا. ما تنسوا تحركوا ايديكم. 4 3 2، ايدينا فوق. حاولوا طلعوا الرجل اعلى حتى يرتفع نبض القلب اكثر، حتى نحرق سعرات حرارية اكثر، حسن اللياقة لقدام. هلا رح نروح 3 للخلف، 3 للأمام، محلنا هون. 1 2 3، 1 2 للخلف، محلنا هون. 1 2 3، 1، كمان جولة، نفس هون. 1 2 هوب للخلف. آخر مرة وعد. على اليمين، احنا على الشمال عشان عكسكم. نفس. مرة مرة هون، ايدنا اليمين قدام، ايدنا الشمال قدام. يمين. كمان هوب، ننزل لتحت قد ما بنقدر، نتني الركبة كمان لتحت. 4 3 2 1، جري. نفس. كعب. ايدينا فوق. برافو. عضلات البطن جوا ما ننسى. 4 3 2، للأمام ايدينا. قربنا نخلص وعد، بعرف انه تعبتوا. 4 3 2، نهدي. زي ما طلعنا نبض القلب شوي شوي بدنا نرجعه لحالة الراحة شوي شوي. نفس. step touch. هلا مالك، حاول ننزل لتحت بوزننا بالجسم. ايدينا هون. نفس. كمان مرة نفس. نعمل shaking للرجلين، ايدنا عكس الرجل اللي بتضرب لقدام. كمان مرة نفس. آخر مرة. ماشي للأمام، للخلف. التعب خلص، ما تقعدوا. بعرف لما تكونوا تعبانين بس نفسكم ترتموا محل، فحاولوا انه كملوا معنا حتى نهدي القلب شوي شوي حتى ما يصير في اصابات. اخر مرة لو سمحتوا، للامام، للخلف. هلا نسكر مسافة بين رجلينا، side to side، ايدينا هون، كتافنا لورا، الصدر مرفوع، عضلات البطن جوا، الابتسامة لسه موجودة. نفس، مشي. آخر مرة shaking. يعطيكم العافية، إن شاء الله تكونوا استمتعتوا معنا بالحلقة، استفدتوا، حرقتوا سعرات حرارية. بشوفكم الأسبوع الجاي. شكرا مالك.